دعوة صادقة مليئة بالحب لنخوض في الوعي الروحي من خلال بودكاست صوت النور، رحلة روحانية لمساعدة الذات على فهم واستيعاب الحقيقة وتخطي العوائق والتغلب على الصعوبات في معترك الحياة، والوصول إلى الراحة والهدوء والطمأنينة وتطوير الإدراك والوعي الروحي. لذا تعالوا معي في هذه الرحلة الروحية والاستماع لهذا الصوت لترقوا بوعيكم. كيف لإيمانك أن يحرك الجبل؟ إيمانك هو أفكارك القوية التي تبدد ظلام ضعف العقل. لا أحد يحب أن يكون ضعيفاً، ولكن عندما يأتي الضعف فإننا نحصل على المزيد من الأفكار الضعيفة، وهذا يخلق حلقة مفرغة. لا يمضي وقت طويل على انتهاء الموقف حتى نتمكن من العودة إلى الحالة الذهنية الطبيعية، ولكن علينا أن نتذكر أن الأفكار الإيجابية مثل الضوء هي الوسيلة الوحيدة التي يمكننا من خلالها إنهاء ظلام أذهاننا. كما علينا أن نعلم أن الشك يخلق الجبل، بينما الإيمان يحرك الجبل. عندما يمنعك الشك من مواجهة تحديات جديدة، تحلى بالإيمان. ثق بنفسك، فأنت أكثر مما تراه العين. كن مؤمناً بأن أي شيء ممكن حتى لو لم يكن مرئياً أمام عينيك. بإيمان تقدم خطوة للأمام وحرك الجبل. وفي نهاية الحديث أود أن أشكركم، وأتمنى أن يكون صوت النور قد أضاء نور أرواحكم.